ما تنقول عليه دواء البرد الا ودواء البرد. عرفتي ريحه العدس والحلبه والربيع وكاع العشوب اللي فيه الصراحة خطير. ها نتوما غير بالمنظر ديالو راه غيبان لكم شنو كنقول. يا اختي كنت غادي نزرب على هذا الشيء، الساعة قلت والو نبارطاجيه مع المتابعين ديالي. هذا كنسميه انا دواء البرد. منين كتصب الشتا وتيبرد الحال وكنجبدوا التقاشر ونجبدوا اي حاجة سخونة، خاصنا ناكلو هذه في الليل سخونة. بركوكش على الطريقة ديالي. المهم نساو الحمص، راه ما نديروش الحمص صحابو، تشوفوا الحمص هنا غير مرقداه عاوتاني حتى هو ملي كيجي البرد تنولي الحريره البركوكش الحريره البركوكش صافي البصاره. هادشي اللي كنولي ندير. المهم البركوكش بالطريقة ديال كديروا ماما انا. عندك هنايا جوج مطيشات صغار ولا مطيشه كبيرة محكوكه مع بصله صغيرة محكوكه، حيت انا غندير واحد ال quantité ها نتوما اللي هي صغيرة ماشي بزاف. درت هنا جوج فصوص ديال الثومه كبار ياك. غادي نزيد ها نتوما كما كتشوفوا هاد الكمية ديال العدس. كنتي كيعجبك العدس هي من الاحسن غير هاد الكمية، حيت باش يبان حتى المحمصه. وهذا الا زدتي غيولي بحال العدس بلا محمصه، فهمتي. عندي واحد الحفينه صغيرة ماشي حفينة قبيصه ديال العدس. ما كنتيش تتبغي العدس ولا ما هذا ما ديريش. ها نتوما عندي هنايا زلافه ديال البركوكش، هذا غادي نخليه à part حتى نسالي مع هادشي. غادي نحتاج معلقه ديال المطيشه، وهنايا عندي الربيع كنديرو في الفريغو جبدته. ايوا ها نتوما بقاو معايا étape étape. ها نتوما بعدا انا هادشي يلا نقيتو غنمشي نغسلو، حيت ما يمكنش نديرو هكا. غنمشي نغسلو ونرجع ليكم واخا. يلا بقاو معايا. ها نتوما غسلت داك سميتو الحلبة والعدس. دابا غندير واحد المعلقة كبيرة د الربيع. المهم انا غادي نصاوبها، بغيت غير نقول لكم هذه راه دغيا. ها نتوما راه كنت مع كنوجد كاسكروط مع كنديرها هي. انا من النوع العشاء الا ما كانش غيدار ليا زعما دغيا وساهل اختي غنبقى ناعسه بجوعي. اما نوض حتى لهاد الوقت وعاد نبدا نشلض راه ما هذا راه البصله وهاد البصله ومطيشه كنديرهم في ال hachoir. من ولدي كيخاف من الصوت ال Moulinex وال hachoir، راه على سعدي ووعدي تنحك في الحكاكه. ايوا ها نتوما قلت لكم بصله مطيشه تومة الحلبة العدس. انا غادي نزيد دابا الربيع وغادي نزيد مطيشه الحك والعطريه انا غادي نوريها لكم. ها نتوما البنات كما كتشوفوا راه درت خشيتكم في الكوكوت. راه درت هنا الربيع كمية مهمة، وزدت الزيت الرومية والزيت البلدية مخلطين. بغيتي ديري غير البلدية ديريها. ها نتوما معلقه ديال الملحة، عندي معلقه ديال الخرقوم، عندي هنايا معلقه ديال السكينجبير، وهنا البزار حيت ولدي غياكل معايا هاد البركوكش ما درتش البزار بزاف. هانتوما البنات هنايا راه زدت واحد شوية ديال نص كاس ديال الماء باش ما تحرقش ليا العطريه والربيع وهذا الشيء، ونخليها شوية يتشحروا ليا هذا الشيء. ونقول لكم بغيتو تزيدوا فيها واحد الفخيط ديال الدجاج، شوفوا نتوما شنو كيعجبكم. انا غادي نزيد حتى الاخر حتى طيب ليا، وغنزيد واحد الكريكيبه صغيرة ديال الكفتة عندي كانت شايطه غير باش نسمها. بغيتي تخليها كيما هكا خليها، فهمتوا؟ ها نتوما شوفوا البنات مقومه العطريه. الا بغيتوا الحاجة تكون عندكم بنينه ديروا العطريه، ديروا الربيع، ديروا الثومه. راه داك الماء الصغار تجي باسله وما تتعجبكمش تقولوا حكا راه هذه خايبة، هي راه زوينة غا ما قومتيهاش مزيان. صافي قلت لكم غندير واحد كريكيبه صغيرة ديال الكفتة عندي كتشط ليا غنزيدها صافي. وانتم بغيتوا ديروا الدجاج، بغيتوا ديروا الكفتة، بغيتو ديروا اي حاجة، ما بغيتوش ديروها هكا راه كتجي كتحمق هكا. ايوا ها نتوما حتى غادي تشحر وغادي نروي وهذاك الماء يبدا يغلي ليا، عاد نزيد هاد المحمصه. ايوا يلا بقاو معايا حتى نرجع عندكم. هانتوما البنات خليتها تتغلى مزيان. بعدا شحرت ديك مطيشه وهذا وخليتها تغلى. وانا عندي العدس طياب، شوفوا نتوما الا كان عندكم عدس ما كيطيبش دغيا ولا دا خليوه شوية يطيب. ودابا غادي نزيد هاد الكمية ديال كيما هكا. ايوا صافي، هذا هو صافي، كملت المقادير ديال الطبق ديالي. غادي دابا نتسناه حتى يطيب، غنحركو هكا. نتوما شوفوا غير من المرق ديالو راه باين مقوام. ايوا صافي غادي نخليه يطيب شوية حتى يطيب المحمصه مزيان، طيب ليا مزيان، وغادي نوريكم النتيجة. وراه قلت لكم كنتو بغيتو ديروا الدجاج ديروه مع النيت يتشحر مع في الاول، بغيتو ديروا كفيته غتخليوها حتى الاخر، راه حتى حيت الكفتة دغيا تطيب، تخليوها حتى الاخر وديروها. نزيد هادشي بقى ليا حتى الاخر وديروها. ما كنتوش ديروا والله حتى هكا راه كتجي زوينة، احسن من حتى شي حاجة، احسن من اللحوم وما يجي منهم. ايوا هانتوما بقاو معايا حتى تشوفوا الاخر، وكنتمنى تحفزوني ب les likes وبكومونتيرات زوينين من عندكم. واللي باقي ما دارش اشتراك، اختي اش تتسناي؟ صاحبتي الفناش كتسناي؟ ديري لي اشتراك وباش يجيك جديد، وديري لي like وديري لي commentaire. اشنو؟ يلا البنات بقاو معايا، غير كنضحك معاكم، انا ما كنضحكش معاكم. ديري لي j'aime واشتركي في القناة وفعلي الجرس. يلا ايوا البنات، هذه هي النتيجة ديال البركوكش ديالي. شوف كي كيجي، غير المنظر ديالو راه غيبان لكم، يجيب لكم الخبار. تيجي غزال، واحد الريحة اللي هي زوينة صراحة. ما تنقول عليه دواء البرد الا ودواء البرد. عرفتي ريحه العدس والحلبه والربيع وكاع العشوب اللي فيه الصراحة خطير. ها نتوما غير بالمنظر ديالو راه غيبان لكم شنو كنقول. راه زدت فيه كما قلت لكم شوية الكفتة، نتوما ديروا به، ديروا الدجاج ولا غير هو راه كيجي زوين صراحة. راه دقت زعما من قبل، لذيذ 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 لذيذ. ايوا اختي حتى نتيا ديري دوا البرد. شاركت معكم هاد بركوكش، كنتمنى تجربوه وتجيو عندي في كومونتيرات وقولوا لي راه جا غزال. واللي ما جاهش هذا تجي عاوتاني عندي وتقول لي غير كتكذبي. ايوا هذا هو الطبق ديالي، كنتمنى يعجبكم. وغنمشي ناكلو ما حدو سخون باش يسخن لينا ذاتنا، وراك عارفين. المهم كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم وبتعاليقكم صحاباتي الفن. وكنتمنى ايضا انكم اللي مازال ما تشاركتش معايا في القناة تشارك معايا. وش غنقول لكم؟ غنقول لكم خليتكم على خير، وكنتمنى تكونوا كدوزوا ايام زوينة، واللي ما كيدوز ايام زوينة تكون ايام صعبة الله يفرجها عليه يا ربي في هاد الليلة. يلا مع السلامة، وخليتكم في الهنا.